الرقابه بعدا ما يبغيش شي واحد يشوف بنته كدوي على واحد الغلطه دايرها، حيت هما في المغرب بالنسبه لهم درتي غلطه وكبيره وخايبه. حيت تكون ماشي عائلتي كنت يعني غنقبل يبان وجهي، ما عنديش مشكل، ولكن كنفكر في عائلتي وفي بنتي. اولا انا ما عرفت راسي حامله حتى وصلت ل3 شهور وسيمانه، يعني مشيت عاوتاني عند الطبيب. يعني اول حاجه ما نكذبش عليك، اول حاجه سولته عليها قلت له خاصني نحيد، خاصني ندير الاجهاض. اين فوا دار لي ليكوغرافي قال لي مستحيل، قال لي لو بيبي ديالك عنده يديه عنده رجليه ما نقدرش نقتلو. بات بنتي ما تقبلش هاد القضيه، تيصحاب ليه كنكذب عليه حيت ما كيهضرش معايا ما كيجاوبنيش وكيصحاب لي اني كنكذب. ما كاينش حس، ما باغي يصايب لها ورق، ما باغي حتى شي حاجه. حيت الانسان اللي كيسمح في ولادو بالنسبه لي انا ما كنعتبروش انسان. يعني ما تسولش فيها عام، عاود صونا ليا قال لي الضمير ديالي انبني وخفت من الله وعاوتاني غبر بلوكاني من الواتساب من الفايس بدل النمره، غبر في مره قال لك ما قادش نتحمل المسؤوليه. ديري لها باي باي، ديري لها باي باي، ديري لها باي باي الحمامه. ماشي مشكله، ما غير توحشتك وبغيت نسول فيك، راكي عارفه ما كاينش، ما عنديش شي واحد اللي غيسول فيا ولا غيهضر معايا. امي بوحديتها اللي كنهضر معاها وعمتي، اما شي واحد من عائلتي كيقول لك حنا معتبرينك ميته، يعني ما كايناش. حضرت واحد النهار كانت ام عزيبه، ما يسمى بام عزيبه، جات تخلى على الطفل ديالها، وانا كان عندي يلا داخله من العطله د الولاده، ولدي تقريبا عنده نفس الشهوره. قالت المساعده الاجتماعيه انا في الشارع والديا خرجوني، قال لي هذاك الحرامي ديال ولدك لوحيه كوليه ديري اللي بغيتي ترجعي بلا بيه. هذيك الليله ما نعسش، وقسمت يمينا بان هذا المنظر هذا ما باقيش خصو يكون. حنا قلنا لها لا، الطفل ديالك غادي يبقى معاك، روض الاطفال غادي نعملوه ليك وغادي تخدمي وغادي نصالحوك مع ذاتك. ما باقيش تقول لي انا ام عزيبه، انت ام فقط، ام. واش غنقول لك، واحد الاحساس زوين بزاف فاش كتهزي بنيتك ولا وليدك بين يديك ويلاه صغيور ويلاه باقي تيدير فيك هكا بعويناتو ما عارف والو. برافو نوريان، زيد زيد يلا حكي لك ديري هكا شوفي فيا شوفي. يعني اهم حاجه فيها، اهم حاجه انه البيبي ديالك تيكون في الامان واكل بخير، متاكده انه مزيان مزيان مزيان، كاين مربيات اللي كيعتنيو به، كاين يعني اهم حاجه. الدجاج والحات مقلي زعلوك اليوم سميتو لك، قال لك ولا بغيتو تعاونوا امهات خصكم تعطيهم 3 سنين ديال التكوين، يعني غادي تعلم تكسب ذاتها وتكسب مالها من عرق جبينها. ملي وصلت عند سوليداريتي فيمينين علموني بزاف د الحوايج. اولا الثقه في النفس والمسؤوليه، كيفاش نتحمل المسؤوليه. دائما الام الا وقفت على رجليها وخدمت خصها تمشي، كتمشي تدبر حالها،
عمل او زواج او لا، وكان تجي وحده اخرى بلاصه في المكان ديالها. مجتمع لا يرحم. ولدتي ومعلقة غير شرعية يعني بدون زواج كتعاني من بزاف د المشاكل، ما كيعرفوش انك غلطتي والله يقدر يسمح ليك ويعني اي واحد كيغلط، اي واحد معرض للخطأ. علاش ما كنردوش الراجل مسؤول حتى هو؟ ولكن واحد النهار سمعت كتقول للصحافه انا غلطت وثقت في هذاك الراجل اللي كنت كنبغيه كنحبو، وبالنسبه ليا هو خطيبي، هو اللي غادي يكون الزوج ديالي. وانا كيفاش المجتمع يعاقبني انا وانا كنحاول نصلح الغلطه ديال جوج الناس. برأيي الناس غيتقبلوا اكثر، حيت كنشوف الجيل غادي وتيتقدم، ويعني ما غاديش تكون عنده مشكل في هاد عزيبه. كنظن هادشي اللي كنظن في الجيل ديال النور. قولي واحد. طلعت لك صباطك ها هي. قولي واحد. قولي واحد. قولي واحد. وما كرهتش هي داكشي اللي تحرمت منه انا، هي توصل ليه وان شاء الله يكون عندها شي مستقبل زوين. هادشي اللي كنتمنى في هاد السنوات الجايه، غير بنتي تكون حياتها زوينه، تكون احسن مني ان شاء الله.